قلت لك داكشي اللي عشتو انايا، اقسم بالله العظيم ما نتوما خوتي، واخا انا ناسيه ومكمله حياتي، ولكن داكشي كيبقى داخليا، فهمتيني؟ ديما فما تنجلس ولا كيكون عندي شي فراغ ولا تنجلس بحال هكا راسي ولا هذا، كنبقى نتفكر، حيت راه ماشي بالساهل بنادم غينسى، فهمتيني؟ راه ماشي مشيت دوزت الحبس عادي بحال الناس وخرج، فهمتيني؟ لا، انا راه كنت حامله، كنت كنتوحم، ولدت في الحبس، جاني الاكتئاب ديال الولاده، فهمتيني؟ ومرضت نفسانيا ومرضت جسديا، صحتي ديما مريضه. راه كتشوفوني ديما السخانه فيا، ديما تنقول لكم كلي محلوله، كلي محلوله، كنحس براسي عظامي مشتتين. والصديقه ديالي gynéco قالت لي: شوفي هذا، ان شاء الله نهار غادي تولدي وتسخني وتجمعي عظيماتك، عاد صحتك غادي ترجع لك. داكشي علاش انا كنت باغا نولد، واصلا انا باغا ثلاثة الوليدات يكبروا معايا، وفهمتيني؟ ولكن ما قسمش ليا الله، ما بغاش سيدي ربي. مرحبا.